صاح الصباح والطير صاح فوق الغصون بين البطاح. يا نائمين قوموا اعملوا ودعوا المنام لا تكسلوا. يا نائمين قوموا اعملوا ودعوا المنام لا تكسلوا. لا تكسلوا لا تكسلوا. النحل طاف فوق الزهور ترك الولاء وأتى يدور. النحل طاف فوق الزهور ترك الولاء وأتى يدور. يجني من صخر العسل أرأيت كم يبغي العمل. يجني من صخر العسل أرأيت كم يبغي العمل. يبغي العمل يبغي العمل. Une souris verte qui courait dans l'herbe. Je l'attrapais par le queue. أوه تينا شنو كتغني؟ صديقتي سونيا جيتي من قبيل وانا كنتسناك انت والاصدقاء ديالي. عرفتي فنكوش الاصدقاء ديالنا كانوا كيتفرجوا فيك وانا ملي كنت جايه سمعت شي واحد كيغني سولتهم قالوا لي راه صديقنا فنكوش غنى لينا واحد الاغنيه رائعه. هاد الاغنيه راه ديجا غنيتها ليهم زوينه بزاف فنكوش والحلقات الماجيه عاوتاني وجد لنا شي اغنيات اخرين واخا اون سوغي فيغ جبل الهضره كنت كنراجعها لان غدا الجمعه وخاصني نكون حافظه كلها. برافو عليك يا فنكوش ما عندي ما يتسالك. أصدقائي كنعاود نرحب بكم مرة أخرى وكنقول لكم مرحبا بكم في برنامجكم أطفالنا، البرنامج المليء بالفرح والمتعة والإفادة. فنكوش وي صديقتي سونيا تقدر تذكرني عافاك شنو عجبك البارح في الحلقة ديال البارح؟ واو وكانت واعره بزاف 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 والاصدقاء ديالنا وقالوا لي بلي راه كانوا ناشطين معنا بزاف ملي تلاقيت معاهم واكثر هي الفناكيش اللي كنعرف انا. ايوا قولي شنو عجبك؟ الصراحه الحلقه زوينه كانت كامله زوينه بالخصوص بلي الاطفال كانوا ناشطين معنا بزاف. ولكن احسن حاجه بانت لي في ديك الحلقه هي ديك الرقصه اللي درتي لينا ديال الرمزمزم الرمزمزم كوري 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 الرمزمزم وبي. وحتى انت فنكوش الاصدقاء ديالنا عجباتهم هذيك الرقصه ديال الصاروخ ديالك. ديك الصاروخ ديالي عاود ديرها لينا عافاك يا فنكوش دغيا. طاطانا واحد جوج ثلاثه الرقصه الصاروخ. واو عاودها مره اخرى. واعره فنكوش عندك هذه الرقصه. وحنا اصدقائي مازال غادي نجيبوا لكم المزيد من الرقصات والالعاب فقره الرياضي الصغير اللي كتكون عندنا في برنامج ديالنا اطفالنا من بعد ما كنحدوا تاريخ اليوم. وايضا اليوم غادي نمشيو نشوفوا صديقتنا سلوى ونشوفوا النشاط اللي غادي دير مع الاطفال ديالنا واش بقى في مدينه برشيد ولا مشات لشي مدينه اخرى. وغادي ندوزو من بعد عند صديقتنا سعاد في فقره لو بيتي بونسور وغادي نشوفوا واش من ابتكار جايبه لينا. وغادي نختموا بلا شانسون ديال لا سيمين اون سوغي فيرت اللي اكيد غادي تكونوا حفظتوها كاملين حيت فنكوش راه صافي ما بقى ليه والو يحفظها. ياك فنكوش؟ راه قلت لك انا كنراجعها من البارح. برافو عليك فنكوش. ودابا اصدقائي غادي ندوزو لاول فقره ولا اجي وعرفتوا قبل ما غادي ندوزو لفقره تاريخ اليوم غادي نعطي واحد اللغز لفنكوش. متفقين معايا؟ يلا فنكوش. ويا صديقتي سونيا عندي لك واحد اللغز. لغز؟ مرحبا انا اصلا ذكي. شنو هي الحاجه اللي عندها جوج ديال العوينات ولكن ما كتشوفش؟ عرفتها. شنو هي؟ ببوشه. فنكوش وما الببوشه ما كتشوفش؟ على ما الببوشه كتشوف. فنكوش مازال عندك فرصه واحده اخرى ياك وانا غادي نعاونك. الاسم ديالها كيبدا بحرف الميم.
ركز مزيان عاد جاوب يلا. 5 صافي بلاتي ما تسرعش في الاجابه فنكوش. 5 4 3 2 صافي حبسي 1 0. المقص. المقاس. برافو عليك فنكوش. وعرفتي الاصدقاء ديالنا عرفوها فاش يلاه سولتهم عرفوها، وانت بارك عليا الببوشه ما كتشوفش، الببوشه عندها جوج العينين. وراكي حسابي الببوشه ملي كتدخل ما كتبقاش تشوف. ايوا ها هي معلومات زادت عندك فنكوش بلي الببوشه راه عندها جوج عوينات ولكن راه كتشوف. صافي اذا اصدقائي غادي ندوزو للفقره المواليه واللي هي تاريخ اليوم. تاريخ اليوم هو الخميس 23 يوليوز 2020. اذا فنكوش كل موالف كيعاود معايا دابا التاريخ. انا غادي نعاود تاني ثم الاصدقاء من ورانا ثم غادي نعاودوه جميعا. برافو عليك فنكوش. يلا انا وياك. الخميس 23 يوليوز 2020. برافو عليك فنكوش. وانا متاكده ان الاصدقاء ديالنا حتى هما غادي يعاودوا معايا التاريخ كامل وما غاديش يغلطوا. يلا اصدقائي. الخميس 23 يوليوز 2020. برافو عليكم الاصدقاء ديالنا. ودابا غادي نعاودوا التاريخ مجموعين نتوما وانا وفنكوش. الخميس 23 يوليوز 2020. برافو عليكم كاملين. ودابا فنكوش ودابا اصدقائي من بعد ما حددنا التاريخ اليوم غادي ندوزو لفقره الحركه والنشاط والرقص واللعب، فقره الرياضي الصغير. يلا هو معايا. يبي إذا أصدقائي الأعزاء البارح فقرة الرياضي الصغير درنا رقصة. اليوم فقرة الرياضي الصغير عندنا لعبة. هاد اللعبة غادي نلعبها أنا وصديقي فنكوش. هاد اللعبة كنعرفها. كتعرفها فنكوش؟ غادي نلعبها أنا وياك، ولكن من قبل غادي نشرحها للأصدقاء ديالنا. واخا فنكوش؟ واخا. إذا كيف ما كتشوفوا أصدقائي هاد اللعبة فيها 9 ديال المربعات. غادي يكون عندنا دوائر وغادي يكون عندنا علامات. هاد اللعبة سميتها لعبة الدائرة والعلامة. بحال دابا أنا عندي علامة وفنكوش عنده دائرة. أنا خاصني نحط علامة في هذا المربع وفنكوش خاصو يمنعني باش ما نقدرش نحط 3 ديال العلامات عموديين ولا افقيين. المهم ما نكملش 3 مربعات بنفس العلامه. فهمتوا الاصدقاء ديالنا؟ متفقين اصدقائي؟ اذا فنكوش غادي نجي ناخذ من عندك العلامه والدوائر. اذا اصدقائي كيف ما كتشوفوا ها هما العلامات وها هما الدوائر. نعطيو الفنكوش يختار شنو بغا. ودابا غادي نديرو تسخينات. لا فنكوش اليوم ما غاديش نديرو تسخينات، حيت هاد اللعبه ما غادي نحركوا فيها رجيلات، ما غادي نحركوا فيها ايديدات، ما غاديش نديرو فيها شي مجهود جسدي. عرفتي التسخينات فين خاصهم يكونوا؟ وين صديقتي سونيا؟ في الذاكره ديالك باش تمنعني ولا نمنعك. واخا. وكيف كنقول للاصدقاء ديالنا ديما المهم ماشي هو اللي ربح ولا اللي خسر، المهم اننا ناشطين ولاعبين مع بعضياتنا. ياك فنكوش؟ طبيعة الحال المهم هو اننا نستمتعوا مع الاصدقاء ديالنا والعائلات ديالنا. داكشي اللي كاين فنكوش. يلا بغيتي تبدا انت الاول قلتي لي. واخا. ها العلامات ديالك فين نحطوها لك فنكوش؟ حطيها في القنت على اليمين. هي القنت على اليمين هنا ولا الفوق؟ الفوق. واخا. ها هي. شكرا صديقتي سونيا. لا شكرا على واجب يا صديقي فنكوش. وانا دابا غادي نحطها هنايا. سونيا غادي نربحك في الطرح. ماشي مشكله فنكوش. صديقتي نعم. حطها لي الهي. هيه والهي حنا فين لاعبين؟ ايوا كتقول لي الهي جور الهي كبير. زعما على اليسار ديالك. على اليسار ديالي. فين هو اليسار ديالك؟ برافو عليك. تما المربع الفوق هنايا. فوق لا التحتاني هذا تما. فنكوش نحطها انا هنا مزيانه مزيانه تما هنايا ياك. برافو عليك. واخا فنكوش. ها انا حطيتها فنكوش. وي كنتي غتحطها ليه. واخا فنكوش. يلا زيد فين نحط لك العلامات ديالك. شوفي الهي لي هنايا. واخا فنكوش. لا
شنو فنكوش؟ ماشي تما. علاش صافي تما راه مزيانه لا فنكوش. لا لهيه. واخا فنكوش واخا، اللي بغيتيها هي اللي كاينه صافي. لا واو فنكوش، ما بغيتي تربحيني. انا ما باغاش نربحك، راني قلت لك في الاول ماشي مشكل. ولا حطها لهيه. فنكوش بقى تشرح ليا، قول لي. هانتي اليسر ديالك. لا شوف نتفقوا فنكوش على واحد الحاجه. هادوك السطر الاول، هذا السطر الثاني. صافي حطها في السطر الثاني. السطر الثاني اللي هو هذا. السطر الثاني الاخر، قلتي السطر الثاني الاخر. واخا فنكوش واخا. بغيت ديرها بيا. ودابا اصدقائي انا غادي نحط الدائره ديالي، بلاتي نفكر مزيان. عمودي افقي مائل، لقيتها. انا فنكوش بغيت نحط الدائره ديالي هنايا. اوي ما كيحسبش لي انت ذكيه بحال هكا. يلا فنكوش، فين بغيتي نحط لك العلامات ديالك؟ حطها تما هنا السطر الاول. السطر الاول. واخا انا شكراً. فنكوش، ودابا غادي نحط الدائره ديالي. نحطها هنايا فنكوش. لا بلاتي فنكوش بلاتي، شفتك بحال ضحكتي. ياك لعبتي صافي. لا ما لعبتش فنكوش باقي. اصدقائي انا عندي دائره ياك، وفنكوش عنده علامه. هاد الدائره الاولى ديالي، هاد الدائره الثانيه ديالي، وهاد الدائره الثالثه ديالي. شفتي فنكوش؟ شفتي بغيتي ديرها بيا؟ ماشي مشكله اصدقائي، فنكوش راه واخا هكذاك راه هو الصديق ديالي واللي كيضحكني وكيفوج عليا في البرنامج، راه عزيز عليا ياك فنكوش. صافي يلا بصحتك. غادي نعاودو من الاول واخا فنكوش ما يبقاش فيك الحال. برافو عليك. صديقتي ساميه. نعم صديقي فنكوش. قبل ما نبداو او الطرح الثاني، شنو؟ عندي لك واحد اللغز. لغز؟ وخلينا لاعبين فنكوش دابا، بارك علينا من الالغاز. ولكن خاصك تجاوبيني دغيا. لغز نجاوب عليه دغيا. نلعبوها اصدقائي. يلا دغيا ما خاصكش تفكري بزاف. ما غاديش نفكر كاع. يلا اش سير. كتشرب البقره؟ حليب. والبقره راه كتعطي لها الحليب، ماشي كتشرب الحليب وكتشرب الماء. ومسموم على راسك يا فنكوش. الحليب غليتو فضليا ما نويت البوطه تغدر بيه وبيا تروتوتو. والله الا فنكوش ما عندي من تسالك زعما. الله يعطيك الصحه انت يا سونيا. ايوا صافي دابا اجي نكملوا اللعبه. يلا اجي نكملوا اللعبه، وها 1-0. خاص تكون عندك يا فنكوش الروح الرياضيه، ربحتي ولا ما ربحتيش المهم اننا لعبنا ونشطنا. انا خاصني نربحك وتولي عندي الروح الرياضيه. يلا فنكوش واخا ماشي مشكل. يلا العلامات ديالك فين؟ على اليمين ديالك على اليمين في السطر الثالث هنا. برافو عليك. واخا وانا الدائره ديالي نوبتي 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 نوبتي. يلا فنكوش. ودابا فنكوش انت فين العلامه؟ على اليمين ديالك في السطر الاول. على اليمين في السطر الاول اللي هو المربع اللي كاين. برافو عليك. صافي باينه. اذا انا غادي نحطها هنا باش 1 2 3 وغادي نحط الدائره ديالي هنا وغادي ناكل. مالك تضحك فنكوش؟ صديقتي سونيا نعم. ربحتك. وربحتك. وعلاش كون حط شي حاجه باقي ما حطينا والو؟ انت غادي تشوفي دابا، غادي تحطي ما بين العلامات ديالي بجوج وغادي يولي عندي خط مستقيم بيه. اذا بكل روح رياضيه غادي نصفق على صديقي فنكوش. شكرا اصدقاء ديالي، شكرا صديقتي سونيا، شكرا.
هذه هي الروح الرياضيه. خسرتي ولا ربحتي ماشي مشكل، دابا تقدر تكون عندي روح رياضيه، ربحيني دابا. واخا فنكوش. اذا اصدقائي كيف ما العاده كنستمتعوا معكم في كل لعبه وفي كل رقصه واي حاجه كنديروها في الحلقه ديال برنامج اطفالنا. ودابا شنو غنديروها فنكوش؟ غادي نمشيو عند صديقتنا سلوى. برافو فنكوش. ودابا اصدقائي غادي ندوزو لفقره المغامرات والاكتشافات، الفقره اللي حتى هي كنقضيو فيها اوقات ممتعه مع صديقتنا سلوى والاطفال اللي كيرافقوها كل اسبوع في مدينه معينه. فقره صيفيه اطفالنا مع صديقتنا سلوى. صباح الخير سلوى. صباح الخير فانكوش. صباح الخير سونيا. ايوا قولي لي كيفاش صبحتوا اليوم؟ الحمد لله صبحنا مرتاحين وناشطين. وانتوما كي جاتكم المسابقه اللي درنا البارح؟ الصراحه سلوى شوقتوني انني نشارك معكم، وحتى صديقنا فنكوش راه عجبو الحال ياك فنكوش؟ بطبيعه الحال عجبني الحال بزاف. كنوعدكم سونيا غادي تعاودوا تجيو معايا لهاد المنطقه وغادي نعاودوا نعيشوا كاع هاد الانشطه ونمارسوهم مجموعين ياك فانكوش؟ شكرا يا سلوى. فنكوش باين عليك فرحان وعجبك الحال دابا. اذا صديقتي سلوى شنو مجدي لينا اليوم؟ اليوم عندنا واحد النشاط مختلف غادي نعيشوه مع الاطفال، بحيث غادي نتعرفوا على واحد المنتوج فلاحي زوين واللي كتعتمد عليه هاد المنطقه. ولكن قبل ما نتعرفوا على هاد النشاط غادي نمشي نتلاقى باصدقائي اللي كيتسناوني مع علي واكرام. صباح الخير الرياضيين ديالنا، ديما الحركه بعدا تبارك الله عليكم. صباح الخير علي. صباح الخير اكرام. صباح الخير اصدقائي. والو ما سمعت والو. صباح الخير. مزيان. مهدي كي صبحتي مزيان؟ لاباس ولا لاباس؟ مهدي وانت سناء كي صبحتي مزيان؟ نعستي بزاف ولا غير شويه؟ عليها راك ناشطه تبارك الله عليك. وانت ياسمين؟ مزيان. نعستي مزيان بزاف؟ صافي. هي اليوم مستعده للحركات والنشاط؟ صافي. كاملين مستعدين؟ صافي. يلا صفوا على راسكم. برافو. اذا اصدقائي بنتو لي راه وليتو رياضيين، نديرو شي نشاط رياضي كي ديما؟ خلي. صافي. علي شنو النشاط اللي كتقترح نديرو اليوم؟ حركات رياضيه كيف ديما. لا ماشي ديما عالي اليوم. انا اصدقائي هادو غادي ندير لهم انا الحركات الرياضيه. واخا اكرام اللي بغيتي. اصدقائي مهدي يوسف تبغيو اكرام دير لكم نشاط اليوم؟ يلا دراري في بلاصتنا سخنوا شويه. يلا مهدي يلا كلشي تحرك. يلا باش نرقص بسرعه. يلا يوسف. علي دعاء. يلا واخا دعاء. برافو سناء. بسرعه قصوا مهدي. يلا عندك طيحه مهدي. يلا تحرك بلاصتك. يلا بلاص. علي دعاء. يلا دعاء. ياسمين برافو ياسمين. صافي وقفوا بلاصتنا نرتاحوا شويه. يلا الدراري نجبدوا شويه الفوق نشوفوا شكون اللي غيوصل للسماء هو الاول. يلا زيد. يلا مهدي يلا باقي ما شفت والو. جبدوا. برافو. نرتاحوا واحد شويه عاوتاني نتنفسوا شويه. شايف زافي. نكملوا النشاط ديالنا. يلا الدراري يدينا هكا كاملين لقدام. يلا دعاء معنا. يلا اليمين. يلا سي واحد. يلا اليسار. قدام. برافو. نعاودوها دابا. اليمين اليسار قدام. يلا 1 2 3. مزيانه. يلا عاوتاني 1 2 3. بنتو لي نعستو اليوم غنجبدو مزيان لتحت. يلا الدراري. يلا برافو فردوس. زيد. يلا ياسمين. يلا عاود اليسار. برافو الدراري هما فاقوا. نرتاحوا شويه. خليكم مع تاتا سلوى. صافي مستعدين؟ انا باقا معيد. صافي باقي ما عييتيش مزيان يبقى عندك الجهد.
يلا دابا شوفوا دعاء، داكشي اللي غديروا دعاء غديروه معاه، واخا؟ يلا. يلا تحركوا تحركوا. يلا نتبعوا دعاء. صافو دعاء. برافو مهدي، عندك برافو دعاء. سقوا على دعاء كامل، سقوا على دعاء كامل. مزيان. صافي ناشطين؟ مستعدين اننا نديروا واحد النشاط زوين؟ صافي تبارك الله عليكم. غادي نمشيو ونشوفوا واحد النوع من الخضره. بعدا شكون اللي عزيز عليه الخضره؟ تبارك الله عليكم، كلشي كياكل الخضره بزاف. وانت ايوب شنو عزيز عليك؟ انا عزيزة عليا كسكسو. كسكسو، برافو. واين الخضره اللي في كسكسو عزيزه عليك؟ انا عزيزة عليا كسكسو. واخا دابا اين الخضره اللي كتاكل في كسكسو عزيزه عليك؟ عزيزة عليا فاطا. طاطا. انت هي شنو عزيز عليك؟ خيزة. خيزه. اليوم غادي نكتشفوا واحد النوع من البطاطا، هي بطاطا حلوه. شكون اللي كياكل بطاطا حلوه؟ ما كتبقى عليا. انا حيت بنينه وفيها بزاف ديال الفوائد. حنا دابا اليوم غادي نمشيو لواحد الضيعه، هي واحد الفيرما، وغادي نشوفوا كيفاش كتزرع بطاطا وكيفاش كيجبدوها حتى كيجيبوها لينا باش ناكلوها. ودابا اصدقائي غادي نمشيو نشوفوا بطاطا. صافي يلا معنا. يلا نمشيو بحال الدخان. يلا نديروا واحد. يلا ديروا اجي نديروا معاهم حتى حنا لو دخان. يلا مهدي، سير اجي يلا. علي. السلام عليكم سي محمد. وعليكم السلام ورحمة الله. لاباس عليك؟ لاباس الله يبارك كي فيك. دايرين الحال؟ الحمد لله الله يبارك فيك. مزيان. اللهم لك الحمد. واش خصك شي ضياف ولا والو؟ مرحبا. الله يبارك فيك. مرحبا. الوليدات عرفتوا حنا فين اليوم؟ في الغابة تاع الطاط. هادي ماشي غابه، حنا دابا في الفيرما ديال السي محمد. جينا عنده باش غادي يورينا كيفاش غادي نصايبوا بطاطا وكيفاش غادي نجبدوها من الارض حتى كتجي عندنا باش ناكلوها. صافي. هما راه قالوا لي قبيله راه كاملين عزيز عليهم بطاطا حلوه. شكون اللي عزيز عليه بطاطا حلوه؟ صافي دابا نتعلموا كيفاش كتجينا بطاطا حلوه. واخا مرحبا. سي محمد تورينا المراحل ديال اللي كتبعوها في الفلاحه ديالكم مع بطاطا حلوه. واخا ما كاين حتى مشكل. البطاطا الحلوه كان المره الاولى كنحرثوا ليها مزيان، كنطوها الارض، كان نخطوا ليها، نديروا خطوطه، داكشي على عباره عن خطوطه كبار شويه، كناخذوا بحال هكا تقريبا الزريعه ديالها بحال هاد الشكل بحال هكا، كنديروا عويدات بحال هكا وكنغطيوهم بالتراب. صافي كتبقى لي وحده وحده، كدوز تقريبا مده شهر، كتبدا كتدير في الكركوبه ديالها وداك الشيء صافي، وكندوز تقريبا في الارض مده 3 شهور تقريبا، وعاد كنقوموا بالجني تاني ديالها. عاد دابا نتوما واش جديدين عندكم؟ عاد وليتو كديروا بطاطا حلوه ولا من شحال هادي؟ لا من شحال هادي تقريبا تقريبا شي مده بارك الله. 5 سنين تقريبا ولا باش راه معروفه هاد زوينة. المنطقه بهاد البطاطا الحلوه. الوليدات شكون اللي عنده شي سؤال؟ شنو باغيين تعرفوا على بطاطا حلوه؟ هو السي محمد قدامكم، سولوه اللي بغيتو غادي يجاوبكم. اييه يلا سولي. طيب بطاطا فريت. كيسويها فيها واش كيصايبوا بها بطاطا فريت؟ لا ما يمكنش. ما يمكنش، يمكن يصايبوا بها الكسكسو، يديروها في المرقه، يديروها صوبه. اذا البطاطا الاخرى بوحديتها. الاخرى بوحدها. يلا شكون اللي عنده شي سؤال؟ تفضلي. كاين شي بطاطا كدار في شي رفيسة شي حاجة عرفت كدار في كسكسو هي ولفت. بحال هذه البطاطا الحلوه هي اللي كدير في الكسكسو، في الطاجين، في الصوبه. يلا زين. شكون؟ يلا سولو. علاش بطاطا حلوة هادي ما فيهاش ربيع وهاديك فيها ربيع؟ لا هذه دابا باقا كتسقى وكل شيء باقا في الارض ديالها صغيره خشيه. هادي مازال ما كدرات. هذاك الشيء علاش هي باقا خضراء ياك. سناء قالت لي قبيله عندها واحد السؤال ياك. شنو هو السؤال ديالك سناء؟ واش نقدروا نزرعوها في الدار؟ لا ما نقدروش نزرعوها في الدار حيت كتبغي مسافه كبيره وتبغي على حساب التربه داكشي تاعي، على حساب التخطاط ديالها. كتبغي التراب يكون كثير عليها شويه على حساب باش تبيض ديك البطاطا ديالها. شنو السي محمد مالك؟
مع عندنا الدار عندنا السلك مدور نزرعوا فيه النوار وبديت زرعت تموية نور ليا. بطاطا حلوه ولا بطاطا عاديه؟ بطاطا حلوة. هاي تبارك الله عليك. صافي غتجي تبقى تعاون السي محمد. غتورينا السي محمد حتى حنا تعطي الوليدات فرصه انهم يزرعوا بطاطا ولا واخا. شكون اللي باغي يجرب هذه المغامره؟ صافي هو السي محمد غادي يورينا، ولكن خصنا نسمعوا اي حاجه كيقولها لينا. صافي يلا حنا نستناو هنا يمشيو يجيبوا لنا الصناديق. صافي يلا نمشيو نشوفوا. شنو سميتو هادشي اللي كدير فيه دابا؟ هذه كنحط البطاطا كتكون صافي صافي وصلات. خاصني دابا نبدا نجني. لا سير انت وياه. لا بلاتي كل واحد ونوشو. رجع بلاصتك. دور. إذا شكرا سي محمد على هذا الوقت اللي دوزنا معك اليوم، فعلا استمتعنا وفهمنا وعرفنا شحال من حاجه. شكرا بزاف. مرحبا بكم في اي وقت بغيتوا تجيو تزوروا هذه المنطقه. مرحبا بكم على كل سي محمد. وانتم الوليدات اليوم تعلمنا غتمشيو للدار غتزرعوا شي حاجه، شي وريضه، شي محيبيق. نزرع بطاطا. غتزرع بطاطا صافي. وفاش تخرج لك جيبها السي محمد يقول لك واش مزيانه ولا لا. شكون اخر غادي يزرع شي حاجه؟ انا. شنو غتزرعي؟ نزرع البطاطا ونزرع خيز ونزرع اللبس ونزرع انا نزرع كلشي. ديروا لنا سبع خضار انتم تبارك الله عليكم. انا غنزرع كوا نزرع كلشي اللي عندنا. انا زارع كبير غنزرع التفاح غنزرع هادي انا غنزرع هادي. صافي حمستوني. تا انا غنمشي نزرع شي حاجه في الدار نزرعوا كاملين. صافي يلا نقولوا شكرا سي محمد برافو عليكم. اذا اصدقائي الحلقه ديال اليوم سالت، ولكن ما تخافوش مازال غدا غادي نتلاقاو بواحد المغامره زوينه. وكيف ما وعدتكم طيله الاسبوع يوم الجمعه موجدين لكم واحد المفاجاه اللي هي غادي تعجبكم. غدا نتلاقاو. يلا نديروا باي باي. باي باي. فعلا سلوى ككل مره كنشكرك بزاف وكنستمتعوا معاك انت والاصدقاء ديالنا. وكي شفنا اليوم زرعتوا وجنيتوا البطاطا حلوه. وانت فنكوش كتعجبك البطاطا حلوه؟ ماما ديما كدير لنا في الطواجن. مزيان الله يخلي لك ماما كفنكوش. وقول لي كيف جاوك الاصدقاء ديالنا اللي زرعوا وجنوا البطاطا؟ عجبني داكشي اللي داروا، وديما كنقول لك ديني معاهم ما كتبغيش.
ولكن يا فنكوش فاحنا ما كنسخاوش من الاصدقاء ديالنا، كنجيو عندهم هما باش نستمتعوا معاهم وندوزو معاهم وقت زوين. مني شي نهار ما يكون عندنا والو كاع نمشي انا وياك. صافي شكرا. قبيله فنكوش قدام الاصدقاء ديالنا سولتيني واحد اللغز ياك، ها ودابا جات نوبتي باش نسولك حتى انا. صافي ماشي مشكل. يلا فنكوش، هادي واحد الحاجه خضره كبيره ياك، والداخل ديالها احمر وفيها واحد النقيطات كحلين. ما تسرعش عاوتاني بحال الببوشه. 5 ساعديني شويه. 4 3 2 1. ما يمكنش تساعديني. واخا فنكوش نساعدك. كتبدا بحرف الدال وهي فاكهه وصافي. يا عرفتها. شنو هي؟ فيها زريعه كحله. اييه تلاحه. وشكون اللي ما يعرفهاش في هاد الصيف؟ برافو فنكوش، دلاحه. مره غادي نبقاو نديرو بحال هكذا، مره تعطيني انت شي لغز ومره نعطيك انا شي لغز. يبي صافي مشات فنكوش. Et maintenant les amis, on passe à la rubrique avec notre ami Souad, le petit penseur. Et maintenant Fankouch, toi, moi et nos amis, on va tous accueillir notre cher ami Souad. Souad. Bonjour Souad. Bonjour Sonia, bonjour Fankouch. Sors de ta cachette là. Non, Souad, je suis fatiguée aujourd'hui. Alors Souad, qu'est-ce que tu vas nous préparer aujourd'hui? Mes amours, dans notre atelier des expériences scientifiques, le petit penseur, nous allons apprendre à faire un moulin à vent. Suivez-moi. Youpi! Mes amours, bienvenue dans notre atelier des expériences scientifiques, le petit penseur. Aujourd'hui, nous allons apprendre à fabriquer un moulin à vent. Très bien. Les enfants, pour réaliser mon moulin à vent, j'aurai besoin d'un papier constant d'une couleur au choix. Moi, j'ai choisi le rose. Vous pouvez choisir la couleur que vous souhaitez. Une paille, une épingle, une paire de ciseaux, un crayon mine, une règle et un tube de colle. Donc tout d'abord, je vais commencer par tracer un carré de 15 par 15 cm à l'aide de ma règle et de mon crayon. Voilà, donc je trace mon carré très bien. Je choisis 15 cm de l'autre côté et puis je découpe mon carré. Voilà, donc je continue le découpage. Très bien, donc j'essaie juste de finaliser mon carré. Voilà, je vais essayer de faire un peu vite. Voilà. Donc, une fois j'ai obtenu un carré, je vais essayer de tracer, bien sûr, en jetant les chutes dans la poubelle, les enfants. Voilà. Donc, maintenant, je vais essayer de tracer les diagonales de mon carré afin de déterminer le centre. Voilà. Je trace les diagonales de mon carré. Très bien. Voilà. Voilà mes amours, j'ai le centre de mon carré bien déterminé. Maintenant, je prends mon ciseau et je vais commencer à découper les pointes de mon carré en suivant les traces de mes diagonales, en m'arrêtant à environ 2 cm
du centre. Voilà, donc je vais obtenir 8 pointes. On va les compter ensemble. Très bien, donc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 et 8. Mes amours, je vais prendre mon épingle et je vais essayer de perforer le centre de mon carré, ainsi une pointe sur 2. Donc, je vais perforer 4 pointes. Très bien, donc là, je perfore le centre de mon carré. Alors, une, voilà, une pointe. Donc, j'essaie de bien perforer. On a dit une pointe sur 2, ça veut dire je perfore cette pointe, je saute celle-ci et je perfore celle-là. Voilà, et je continue comme ça jusqu'à ce que je perfore 4 de mes pointes. Très bien. Les enfants, je sais que vous attendez à ce que je vous raconte une histoire, n'est-ce pas? Et moi aussi, je ne vous ai pas oublié. Je vous ai ramené une formidable histoire. Alors, ouvrez grand les yeux et les oreilles aussi. Il était une fois, il y a très longtemps, une pauvre dame qui vivait avec ses petits dans un village en plein milieu de la forêt. La pauvre dame n'avait aucun sou pour nourrir ses petits. Un jour, elle décida de quitter sa cabane, mais elle n'avait pas d'autre solution. Elle prit le sentier et soudain, en plein bois, elle observa un moulin. Un moulin qui n'était pas ordinaire. C'était un moulin magique. La pauvre dame s'approcha du moulin et commença à tourner la poignée du moulin, lentement, aussi lentement qu'elle pouvait. Et tiens, la pauvre dame n'en croyait pas ses yeux. Des dizaines et des dizaines et des dizaines de pièces d'or sautèrent du moulin. Elle s'empressa de les ramasser et elle retourna au village. Notre gentille dame n'était pas gourmande. Elle a pris les pièces nécessaires pour mener une vie digne pour ses petits et partagea le reste avec les gens du village. Et depuis, les villageois vécurent contents et heureux. Les enfants, c'est une belle leçon de partage, n'est-ce pas? Très bien les enfants. Alors, maintenant, j'ai terminé de perforer les pointes de mon moulin. Les amis, je ramène les pointes perforées de mon carré vers le centre, partant de chaque coin, mais avant, je dois utiliser mon tube de colle pour pouvoir les fixer soigneusement. Très bien, donc je vais mettre un peu de colle et ramener la première pointe vers le centre, tout en gardant le doigt en dessus. Je vais remettre un petit bout, voilà, et je vais essayer, voilà, de mettre le doigt sur les parties que j'ai attachées. Voilà, très bien, parfait. Donc, je vais remettre encore un peu de colle pour pouvoir en finir avec.
très bien. Donc, voilà. J'ai attaché mon moulin. Et maintenant, mes chers enfants, je vais essayer d'introduire mon épingle. Voilà. Au milieu, au centre de mon moulin à vent. Les enfants, j'ai obtenu un moulin à vent, mais qui n'est pas finalisé. Donc, je vais le mettre de côté, prendre une paille que je vais perforer avec mon épingle. Voilà, comme ça. Et je vais la fixer sur la partie derrière de mon moulin pour l'attacher. Je vais essayer de ne pas trop serrer pour ne pas freiner les tours de mon moulin. Et voilà les enfants, mon moulin à vent. Je peux m'en servir pour décorer mon jardin ou simplement m'amuser au vent à l'extérieur. Ça vous a plu? Alors mes amours, notre atelier touche à sa fin. On se retrouve dans le prochain et amusez-vous bien. Ciao ciao. Merci beaucoup Souad pour les activités que tu nous ramènes et on se dit à la semaine prochaine. سعاد ايوليان فنكوش. قلت لك حيتبقاش تبسلي شعري. صافي اسمح لي. اذا اصدقائي بحال كل حلقه كنكونوا استمتعنا معكم، ضحكنا نشطنا شطحنا لعبنا وتعلمنا بزاف ديال الحوايج، وبهذا كنكونوا وصلنا لنهايه الحلقه. كيف ما شفتوا معنا في الفقره ديال الرياضي الصغير درنا لعبه الدائره والعلامه، ومن بعد مشينا كنجريو عند صديقتنا سلوى وسافرنا معها لمدينه برشيد وشفنا كيفاش كيجنيو وكيفاش كيزرعوا البطاطا حلوه، ومن بعد دزنا عند صديقتنا سعاد اللي وراتنا كيفاش غادي نصوبوا اون ايوليان، وبهكذا غادي نوصلوا للنهايه ديال الحلقه. ودابا غادي ندوزو كاملين لا شانسون دو لا سيمين. Une souris verte qui courait dans l'herbe. برافو فنكوش. كيف ما شفتوا اصدقائي فهو بدا كيحفظها وحتى نتوما اكيد غادي تكونوا حفظتوها. يلا باش نغنيوها مجموعين ونتلاقاو غدا ان شاء الله. باي باي. يلا فنكوش والاصدقاء ديالنا باقي لينا غير اليوم وغدا باش نحفظوا النشيد. Une souris verte qui courait dans l'herbe. Je l'attrape par la queue, Je la montre à ces messieurs. Ces messieurs me disent, trempez-la dans l'huile, Trempez-la dans l'eau, ça fera un escargot. tout chaud. Youpi! Bravo Fankouch. Une souris verte qui courait dans l'herbe. Je la mets dans un tiroir, elle me dit qu'il fait trop noir. Ces messieurs me disent, trempez-la dans l'huile, trempez-la dans l'eau, ça fera un escargot tout chaud. يلا أصدقائي. Une souris verte qui courait dans l'herbe. Je la mets dans mon chapeau, elle me dit qu'il fait trop chaud. Ces messieurs me disent, trempez-la dans l'huile, trempez-la dans l'eau, ça fera un escargot tout chaud. Allez Fankouch. Une souris verte qui courait dans l'herbe. Je la mets là dans ma main. Elle me dit qu'elle va très bien. Ces messieurs me disent, trempez-la dans l'huile, trempez-la dans l'eau, ça fera un escargot tout chaud. برافو عليكم أصدقائي، أنا فرحانة بكم بزاف بزاف. نلتقي غدا في نفس الموعد وعلى نفس القناة.